السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش ديروا ان بون شوا دو لونيفرسيتي ولا ديال لا فورماسيون اللي باغيين ديروا. اللي غادي نهضر فيه على ثلاثه الحوايج. كنتمنى تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت في الاخر غادي نوريكم كيفاش تقلبوا على لونيفرسيتي. ملي كتدخلوا السيت ديال لونيفرسيتي بصراحه في الاول ما كتكونوش عارفين فين غتلقاو هادوك لي فورماسيون اللي كاينين، حتى هما غنوريهم لكم. وغادي غادي نديطاي لكم هاد لي 3 بوين هادو اللي كتشوفوهم دابا، غادي نديطايهم مزيان. وكنتمنى يفيدكم هذا الفيديو، بقاو معايا حتى الاخر. اول حاجه سيروا بعد هذاك الباستيل اللي منه كديروا لي شوا ديال لي زونيفرسيتي ديالكم. ندخلوا كتبوا لو دومين ديال لي زيتود ديالكم، مثلا شيمي ولا ايكونومي. كيعطيكم من بعد واحد لا ليست ديال لي زونيفرسيتي اللي كيقراو هذاك لو دومين ديالكم. كتدخلوا كتقلبوا على لا فورماسيون اللي كاينه واللي عجباتكم، كتدخلوا ليها، كتعرفوها راه فين جات اين مدينه. من بعد كديروا كوبي كولي ديال هذاك لو تيتر ديال هذيك لا فورماسيون، او لا تعقلوا على سميت هذيك لونيفرسيتي، كديروا ليها كوبي كولي وكتمشيو لجوجل. غديروا يونيفرسيتي لي ان غادي ديروا كوبي كولي لهذيك السميه اللي عاطينكم في داك باستيل. غديروا كوبي كولي، غتحطوها في جوجل وغادي يطلع لكم سميه المدرسه. غادي تدخلوا ليها. ديما الا ما كنتوش كتعرفوا فين غتقلبوا على لي فورماسيون ديال شي يونيفرسيتي، ديما غادي تقلبوا غير على فين ما تبان لكم واحد الروبريك سميتها فورماسيون. فين ما تبان لكم غادي تدخلوا ليها. في هاد لا فورماسيون غادي يعطيكم بزاف لي دومين اللي كتقري هذيك المدرسه، وغتمشيو للدومين ديالكم وغادي تدخلوا للدومين ديالكم، غادي تشوفوا شنو هما لي فورماسيون اللي فيه. وباش ديروا لو بون شوا ديال لا فورماسيون، اول كونديسيون اللي خاصها تكون هي ديروا لا ميم اورينتاسيون ديال لي زيتود ديالكم. بحال دابا مثلا كنتي انت داير ايكونومي، خاصك تكمل في نفس الحاجه، في نفس الدومين ديالك. راه انا نقول لكم راه صعيب تكون داير شي دومين دي زيتود وتجي هنا تبدلو اول مره، راه ما غاديش يقبلوك، راه ديما غتطلع لك هذيك غوف. داكشي علاش خاصك دير لا ميم اورينتاسيون. دابا كيفاش تعرفها راه لا ميم اورينتاسيون؟ اول حاجه الا كنتي مثلا، نعطيكم مثال، غادي تبوستولي مثلا الام 2 ماستر العام الثاني، هي ام 2. خاصك ضروري تمشي لهذيك مثلا ام 2 اون تريتمون دي زو. مثلا انايا ام 2 اون تريتمون دي زو، كنمشي لام 1 اشنو هما قراو فيه، باش انا نجي نيشان ندخل العام الثاني خاصني نعرفهم اصلا اشنو قراو في العام الاولاني، باش نشوف واش غادي نقدر نساير معاهم لهذاك العام الثاني بلا مشاكل او لا. يعني اول حاجه خاصكم تشوفوا هما اشنو قراو. الا كنتو غتمشيو العام الثاني خاصكم تشوفوا اشنو قراو في العام الاولاني ديال الماستر. الا لقيتي، الا كان ترون كومان ولقيتي هذوك لي موديول اللي هما قراوهم حتى انت قريتيهم، توكل على الله، راه غادي اكسبتيوك. نديرو مثلا انت ما غاديش العام الثاني، غادي مثلا ليسونس. في لا ليسونس غادي تدخل، غادي اختاريتي مثلا ليسونس في هاد الفورماسيون هادي، ليسونس مثلا كاليتي. غادي تدخل ضروري هادشي ديروه. غادي تدخل غادي تشوف هما اشنو غادي يقريوهم في هذيك لا ليسونس، في هذاك العام اشنو غادي يقريوهم. مثلا عندهم 4 لي موديول مثلا في الدوره الاولى، غادي تشوف هذوك 4 لي موديول واش انت فايت قاريهم ولا لا. وباش انك يقبلوك دغيا خاص تكون ضروري قاري شي وحدين منهم، ماشي غير غادي تجي وغادي تلاح فيهم نيشان وانت ما عارفهمش. ضروري خاص تكون بعدا وعلى الاقل غير واحد فيهم فايت ديجا قاري. يعني دابا نتوما بحال غادي تبقاو ديروا اون كومباريزون ما بين هذاك الشيء لي موديول اللي قريتوهم ولي موديول اللي غتجيو هنا تقراوهم في هذيك لونيفرسيتي ولا هذيك لا فورماسيون اللي باغيين. خاصكم تلقاو لي ميم فورماسيون لي ميم موديول، ماشي كاملين. الا كانوا كاملين غادي يقولك ديجا راه هاد لو نيفو اللي باغي نتا ديرو راه ديجا عندك. خاصكم تلقاو بعدا لا ماجوريتي ديال لي موديول راك فايتي قاريهم. بحال دابا انايا مثلا نعطيكم ليزامبل ديالي، انا دايره جاي دي بروسيدي، يعني واحد لو دومين ديال الشيمي، المهم قليل اللي كيعرفوا. وملي جيت هنا بغيت ندير اون سبيسياليتي ديال تريتمون دي زو.
الو انا بروسيدي بحال كنقرا بزاف د الحوايج على لاندستري، ولكن انا هنا جيت هنا بغيت غير نتخصص غير في معالجات المياه مثلا. ملي جيت نشوف هذاك ام 2 شفت لي موديول اللي غادي يقريوني، فهذوك لي موديول اللي غادي يقريوني اصلا هاد تريتمون ديزو انا ديجا شفت بان الموديول ديال تريتمون ديزو ديجا قريتو في لا فورماسيون اللي كانت عندي في المغرب. قريتو في العام الثاني وقريتو في العام الخامس. الخامس يعني قريتو جوج مرات وقاريه قريتو مزيان. يعني كاع هذوك لي زوبيراسيون اللي غادي يستعملوهم في لو تريتمون دي زو اللي هما بازيك انا ديجا عارفاهم. هذه وحده. دوكو دغيا ما تقبلت فيها. كنقول لكم ضروري خاص شي حاجه تكون عندها علاقه فايتين قارينها وتكون عندها علاقه مع هادشي اللي غادي تقراو هنايا. ضروري اما موديول ولا جوج. بحال دابا عاوتاني لا ميكانيك دي فلويد. لا ميكانيك دي فلويد انا ديجا قاريه، قريت العام الثاني وقريت العام الثالث وقريت العام الرابع. مهم هي كيتبدلوا ماشي كتقرا نفس الحاجه، ولكن كتكون حاجه زي في العام الثاني مثلا كيكون داكشي زايد معمق على العام الاولاني، ولكن سمية الموديول نفسها. اه, فوالا. وملي جيت هنا التريتمون دي زو كاينه ميكانيك دي فلويد. يعني شفت بان بزاف لي موديول ماشي بزاف، كانوا عندي جوج لي موديول اللي هما غادي يقريوهم هنايا وبازيك خاص ضروري الواحد يكون عارفهم. اني ديجا عندي ديجا قارياهم. داكشي علاش هنا تاكسبتي دغيا في الماستر 2. شنو تاني؟ هذه هي البوين الاولى. هي تشوفوا لا ميم اورينتاسيون بانكم ديروا اون كومباريزون ديال لي موديول. هانتوما ضروري تشوفوا اش غادي يقريوكم في السيمستر الاولى والسيمستر الثانيه. خاصكم ضروري تشوفوا هذوك لي موديول. الا انايا نعطيكم المثال عاوتاني ديالي في هذاك الشيء اللي ما تقبلتش فيه اللي خاص بهاد لورينتاسيون. انا دايره بروسيدي ولكن كتعجبني كاليتي، باغيه دغيا نطير الكاليتي، فهمت؟ كنت ودفعت عرفتو دفعت كانوا عندي 6 شوا، 5 درتهم كلهم غير كاليتي، ما تقبلت في حتى شي وحده. علاش؟ حيت ملي شفت هذوك لي فوق هذوك لي موديول انا كان يحسب لي دابا الغلط اللي هما كيتبازاو عليه. دابا الحاجه اللي كيتبازاو عليها باش كيعطيوكم اكسبتي ولا ريفوزي هي كيشوفوا واش غادي دير لا ميم فورماسيون ولا لا. الا كنتي غتبدل لا فورماسيون ما غاديش يقبلوك. بحال دابا كاليتي كان خاصني ضروري نكون قاريه انا هذوك لي نورم ايزو كاملين. مهم الاكثريه اني في بروسيدي ما قاريه حتى شي نورم كاليتي، قاريه واحد ديال سيكوريتي انفيرونمون. وانا قلت لا راه غادي نجي هنايا وغادي ندير مجهود وكذا وغادي نقرا هذوك لي زيزو كاملين وغادي نفهمهم. ما قبلوني حتى شي وحده. عرفتوا 5 لي شوم مشاو لي غير هكا كلهم ديال كاليتي. بصح انت كتكون باغي دير شي حاجه ولكن ما تغامرش بهذوك لي شوا. سورتو دابا ولاو غير 7. مهم في هاد لي ديرنيير اني ولاو غير 7، من قبل كانوا 15. يعني ما تغامروش وديروا شي فورماسيون اللي باغينها ولكن غتكون توتالمون ديفيرونت على ديالكم. لا لا لا، خاص ضروري تكون مثلا كنت انا ديجا قاريه شي لي نورم ديجا قارياهم في هاد جيني دو بروسيدي كنت عارفه راسي غنتقبل. علاش؟ حيت عندي ديجا اون باز اللي هما غادي يكملوا ليا بها في هاد لا فورماسيون هادي. كنتمنى تكونوا فهمتوني اش بغيت نقول لكم. ديما قارنوا لي موديول ديالكم. ضروري ما اما جوج او لا 3 او لا واحد اللي يكون هو اساسي في هذيك لا فورماسيون يكون ديجا كاين في لا فورماسيون اللي دايرينها نتوما دابا في المغرب وغادي يكون في هاد لا فورماسيون اللي غادي تختاروها دابا هنايا. كنتمنى تكونوا فهمتوني يا ربي. هذه النقطه الاولى واللي مهمه بزاف. تاني حاجه هو لو نيفو دو فرونسي. كنهضر مع هادوك الناس اللي ديجا داروا تي سي اف وخداو الريزولطا ديالهم، عرفوا لو نيفو ديالهم شنو جابوا، واش بي 2 سي 1 سي 2 بي 1. ملي كتختاروا اون فورماسيون اختاريتوها قلت هاد لا فورماسيون عندي مزيانه، هاد لا فورماسيون عجباني، كضرب طلع على لو نيفو دو فرونسي. هذيك المدرسه كتقلب كتقبل الناس اللي عندهم سي 1 في تي سي اف. انت الا كان عندك بي 1 ولا بي 2
غير بلا ما تحلم زعما تبوسيليها بلا ما تحلم. خليها ابار، حطها اكوتي حتى تكمل كاع زعما تقلب مزيان، لقيتي شي فورماسيون حتى اخرى هي هذيك، ما لقيتيش هذا باش حطها. ولكن انا كنقول لكم غادي تجيبوا فيها غوفو. علاش؟ انايا كنقول لكم داكشي اللي طرا معايا وما بغيتكمش نتوما ديروه. شنو هما؟ انا قلت لكم 5 كاليتي مشاو لي حقاش ما درتش لا ميم اورينتاسيون، داكشي علاش اكدت لكم على الاورينتاسيون. دابا نجي لهذا نيفو دو تيست تي سي اف، لو نيفو ديال الفرونسي ديالكم. انايا كنت دفعت لواحد لونيفرسيتي في فالنسيان وكتقبل بالسي ان، وانايا جبت بي 2. واول سؤال طرحته عليا هذيك اللي في لونتروتيان كومبوس فرانس، قالت لي هاد ليكول هادي باغا في هاد في هاد لا فورماسيون هادي باغيين سي ان وانت جايبه بي 2، علاش دفعتي ليها؟ صدمتني بداك السؤال. المهم يعني، واصلا طلع لي فيها غوفو. يعني الحاجه الثانيه اللي تركزوا عليها هي تشوفوا لو نيفو، واش غتقبلوا بهذاك لو نيفو ديالكم ولا لا. لقيتو طالبين لو نيفو ديالكم تبارك الله وفيها لي ميم اورينتاسيون، حطوها وتوكلوا على الله. الا ما لقيتوش لو ميم نيفو ديال ديال الفرونسي، غير بلا ما تغامروا خليوها اكوتي حتى تفكروا مزيان وتشوفوا مزيان لي زوطخ فورماسيون اللي كاينين في الدومين ديالكم. فوالا، هذه تاني حاجه. ثالث حاجه اللي هي دفعوا لي غروند فيل و لي بتيت فيل، ما تهملوش لي بتيت فيل حيت هما اللي كيكونوا كيسيليكسيونيو بزاف لي جون، زعما كيقبلوا الناس بزاف، كيقبلوا لي زيتوديون بزاف. ماشي زعما تقول لا غادي نمشي لباريس غنمشي لليون، دفع عليهم. انا ما قلتش لك دفع عليهم، ولكن ماشي دفع غير لي غروند فيل، دفعوا حتى لي بتيت فيل، حتى هما هادوك كيكونوا بزاف. انايا في ليل كتسمى اون غروند فيل، ولكن لي بتيت فيل كيكونوا كيسيليكسيونيو بزاف. هذه ثالث حاجه. رابع كونساي اللي غادي نعطيكم هو كاينين شي وحدين اللي كيقول لك انا غادي ندفع لباري حيت عمتي ساكنه فيها، ولا حيت هذا ساكن فيها، ولا حيت هذا كيجيني فلان وفرتلان ساكن فيها. انا نقول لكم هاد لو كريتير دو شوا خليه هو الاخراني ديال انكم تبقاو تابعين المدن على حساب الناس اللي من لا فامي اللي ساكنين فيها. لا، راه تقدر يكونوا من لا فامي ديالكم ويجيو هنا والله ما يعقلوا عليكم. ملي يشوفوا ملي يجيو هنايا غتعولوا على راسكم 100%، ما غتعولوا على حتى شي واحد اخر. حيت يقدر بصح غادي يقول لك جيو مرحبا بك وغادي نتعاون معكم، ملي غادي يجي هنا ما غاديش يعقل عليك. وكاين اللي غادي يجي هنا وغادي بصح غادي يكون عند كلمته. ولكن انا كنقول لكم شوفوا لي بوين اللي هما اللي مهمين اللي قلت لكم، اللي هما الشوا ديال لورينتاسيون، يعني يكون عندكم راه شرحته بلا ما نعاودو. او شوفوا لو نيفو ديال تي سي اف ديالكم، وتشوفوا كاع لي فيل كاملين. ماشي تقول لا غنمشي لهاديك حيت فلان فيها ولا حيت فلانه فيها غادي تعاونني. لا، ما ديروش، ما تونكادريوش لو شوا ديالكم بشي حاجه تافهه. هادو هما لي كونساي اللي بغيت نعطيكم. كنشوف انا دوك لي شوا ديالي، واحد مشى لي على حساب لو نيفو دو فرونسي ما كانش هو. الاخرين حيت ما درتش لا ميم اورينتاسيون. ولو شوا السابع اللي درت هو كان درت بروسيدي نيت، بحال غادي نعاود لا ميم فورماسيون ديالي وزعما لي ميم موديول هما لي ميم اللي قريت، حتى شي حاجه ما زايده، ما غتزادني حتى شي حاجه. انا زعما باغي غير طلع لي ديك اكسبتي. هذه حتى هي ما قبلتنيش. ولو موتيف دو ريفو كان هو vous avez déjà acquis le niveau، زعما ما كاينلاش تجيو لهنايا وتعاودوا لا ميم شوز. هذا هو لو موتيف، زعما ماشي تعاودوا لا ميم فورماسيون تجيو هنا وتعاودوها كما هي كما انزلت. لا، قلت لكم ضروري يكون اختلاف شي موديل، يعني غتزادكم اون فالور اجوتي ملي تجيو هنايا. فوالا، كنتمنى هاد الفيديو هذا نكون فدتكم به بهاد لي بوين هادو. انا كنقول لكم من التجربه ديالي، وهاد لي فوت اللي درتهم انا بغيتكم نتوما ديروهم، وقلت لكم هذاك الشيء خاصو زعما ديروه اللي مهم.
الا بغيتو غنوريكم دابا كيفاش تقلبوا كيفاش. الوغ هنا غندير لكم ليكزامبل ديالي. غادي ندخل للونيفرسيتي دو ليل، غادي ندخل ليها باش نوريكم فين تلقاو المعلومات على الفورماسيون اللي باغيين ديروا. هنا يونيفرسيتي دو ليل. المهم شوفوا ديما هذاك لو سيت الاولاني اللي كيخرج لكم هو كيكون ديال اليونيفرسيتي. فوالا. هاو هنا عاطيني كاع لي دومين اللي كتقرا في هاد اليونيفرسيتي هادي، droit santé هادشي كامل. وهنا لي ديبلوم لي فورماسيون اللي باغي نديرو. مثلا انايا غادي نمشي لكم ماستر، هنا كاين دي يو تي دوس ليسونس دكتوراه كلهم كاينين هنايا. انا غنمشي للماستر باش نوريكم الماستر اللي انا درت تريتمون دي زو، من تما نوريكم لي زانفورماسيون اللي تقدروا تاخذوهم. فوالا. هنايا في سيونس تكنولوجي. هاهما شفتوا هنايا كاينين بزاف لي ماستر. هنا ماستر شيمي. فوالا. هنايا في الشيمي كاينين بزاف كاتاليز بروسيدي. مهم كاينين بزاف هنايا. انايا دايره تريتمون دي زو. الوغ تبعوا معايا مزيان في هادي. هما لي زانفورماسيون. بعد ما رسم الا ما طلعوش لكم لي زانفورماسيون ديال هذيك لونيفرسيتي في باستيل، غادي تجيو هنا غادي تشوفوها. هما دايرين ليا هذا ماستر 2 يعني العام الثاني، فيه غير 2 سيمستر، جوج دورات، الدوره الاولى والدوره الثانيه. فوالا. كاينه فورماسيون كونتينيو، فورماسيون انيسيال. لا لونغ دونسينيومون فرونسي سي 1 بدلوها، كانت غير بي 2. انا ملي دخلت ببي 2 ماشي بسي 1. هنا حاطين سي 1. هذا هو لو نيفو ديال لو فرونسي اللي قلت لكم سي 1. فوالا. كيقولك باش تدخل هنايا كتقرا عام، غادي تمشي من باك بلس 4 تولي باك بلس 5. هنايا كيعطيك لا بريزونطاسيون ديال هاد لا فورماسيون. فوالا. جيني دي بروسيدي دو تريتمون دي زو. كيعطيك من هنايا غادي تعرف واش نتايا غادي تنفعك هاد لا فورماسيون ولا لا، واش غادي تقبلك هاد لا فورماسيون ولا لا. هنا كيعطيوك لي زوبجيكتيف ديال لا فورماسيون، اشنو غادي تقرا فيها واشنو غادي تستافد منها. هذه الاولى. هنايا هنا عاطين دي زونتربريز اللي كيخدموا في هاد لو تريتمون دي زو. لي كومبيتونس فيزي. هنايا لي كومبيتونس اللي غادي يوليو عندكم ملي غادي تقراو هاد لا فورماسيون. اشنو غادي تقدروا ديروا ديمونسيوني دي ستاسيون ديبوراسيون، توليو ديروا دي تريتمون دي زو بوتابل دو بروسيس. مهم هنا كيعطيكم كاع لي كومبيتونس اللي غادي تولي عندكم ملي تقراو هاد لا فورماسيون. مثلا اني ملي كنت كنشوف هاد لي كومبيتونس ديجا انا عارفه هاد لي بارامتر فيزيكو شيميك. شنو هذا؟ ملي لي بارامتر فيزيكو شيميك دو بوليسيون ديالو هذا كنت عارفه اصلا، كنت ديجا قاريه في في لا فورماسيون ديالي اللي قبل. هاد لي تريتمون ادابتي هذا كنت هو مهم ما عارفهمش كاملين صراحه، عارفه حد هنا حتى هم قريتهم مزيان. يعني انا كنت عارفاهم احسن من هذوك اللي قارين هنايا في لا فرانس ام ان في لا فرانس. فوالا. يعني هادشي كامل اللي هنايا غادي تزادكم. يعني ديجا كتشوفوا واحد لي بوين ديجا نتوما فيتين قارينهم، يعني هما غادي يجيو يكملوا ليكم. هنا خاصكم تكملوا لا فورماسيون ديالكم ولكن تكون ديجا لا باز عندكم. فوالا. هذه لا بريزونطاسيون. هنا لا ديميسيون. هنا كيعطيك امتى غادي يبداو الانسكريبسيون عندهم. هادو بالنسبه للناس اللي هنا كيدخلوا نيشان يتسجلوا من هنايا. نتوما غادي تحطوا الشوا ديالكم في كومبوس فرانس في باستيل. لي كونديسيون داكسي. هنا لو بروغرام. هذه هي اللي قلت لكم انا تمشيو تشوفوا لي موديول اللي كيقريوهم هما، واش هما اللي زعما واش مزيانين مع لي موديول اللي قريتو نتوما ولا لا. كتشوفوهم كاملين.
فوالا كيحطوا لكم ديال لي سيمستر بجوج كيحطوهم لكم. اي ابري هي زعما الديبوشي ديالكم فاش تقدروا تخدموا اون طون كو انجينيور ديتود كاع هادو ممكن انكم تخدموا فيهم، كاع هاد لي بوست ممكن انكم تخدموا فيهم. وهاد اي ابري هو لو بروجي بروفيسيونيل ديالكم، يعني ملي تدخلوا وديروا ان شوا ديال واحد لا فورماسيون من بين هادوك لي بياس اللي كيطلبوا ليكم، كيقول لكم كتبوا لينا لو بروجي بروفيسيونيل ديالكم، نتوما كتقولوا اش غنديروا في هاد لو بروجي بروفيسيونيل. هادوك لي زانفورماسيون بروجي بروفيسيونيل هي زعما فاش غادي تخدم، فاش باغي تخدم من بعد. كتقول لهم انا غندير هاد لا فورماسيون ديال تريتمون دي زو حقاش من بعد باغي نخدم في ريسبونسابل ديال ستاسيون ديبوراسيون مثلا. فهمتوا يعني كتربطوا ما بين الخدمه اللي باغيين تخدموا ولا فورماسيون اللي باغيين تقراو. يعني هاد لا فورماسيون غادي تمكنني انني نخدم ديك الخدمه اللي بغيت. هذا هو بروجي بروفيسيونيل. منين تاخذوا لي انا كنصراحه كنجي لهاد لي سيت وكنشوف لا فورماسيون اللي بغيت وكنبقى نقرا غير في هاد البريزونطاسيون هاد اي ابري وكذا باش انني كناخذ معلومات من هنا كنديرهم كوبي كولي وكنمشيو كنحطهم في هذيك لا ليتر ديال البروجي بروفيسيونيل ديالي. ولكن كتهزوا داكشي اللي باغين، كتهزوا داكشي اللي مهم بالنسبه ليكم. فوالا هنا لي كونتاكت كيعطيوكم السكرتاريا ولا الريسبونسابل ديال هذاك الباركور ديالكم. ماشي بغداد هو الريسبونسابل ديالي. فوالا نشوفوا شنو هي هادي. يعني ديما كتمشيو لو سيت وكتدخلوا تما كتعطيو كتشوفوا كتلقاو كاع لي زانفورماسيون ديالكم. بعض المرات كتلقاو كاع كيحطوا لكم باش امبريميو كاع المعلومات، وديك الساعه كتدخلوا كتبقاو ديروا كوبي كولي باش انكم تعمروا هذيك البروجي بروفيسيونيل ديالكم. واحد لا ليتر كتكتبوها وكتهضروا على البروجي بروفيسيونيل. من هنا كديروا كوبي كولي لهذوك لي مو كلي، واحد لي مو كلي كتهزوهم. هما ملي كيجيو يشوفوا فوالا هذا قال لينا باغي ندير هاد لا فورماسيون حقاش باغي نخدم كذا، ملي هما كيجيو يشوفوا في هاد لي كومبيتونس فيزي او لا لي ديبوشي ديال هاد لا فورماسيون كيلقاو داكشي تماما اللي قلتي نتايا، دونك راه كياكسبتو كاش غادي يقول لك لا. فوالا هذه هي اسيس باش انكم تسهل عليكم داك البروجي بروفيسيونيل ديالكم باش انكم تكتبوه. هنا بالنسبه للناس الاخرين اللي كيجيو لشي سيت اخر ديال شي مدرسه اخرى ما كيعرفوش كيفاش يقلبوا على فين يلقاو هادشي، كتبقاو تقلبوا ديما على هاد فورماسيون فين كاينه. اي سيت ديال اي مدرسه ليون نونت اي بلاصه كتدخلوا كتقلبوا غير على فورماسيون فين جات. هذيك الساعه كتمشيو نتوما باغي ليسونس ماستر دكتوراه ولا شنو باغيين كتدخلوا كتلقاو لي فورماسيون اللي بغيتوها. فوالا هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون فاتكم شويه في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا ابوني ولايك، دعموني ديروا ابوني ولايك. و كيما قلت لكم الا بغيتوا لي كيسيون بلي ريبونس ديال لونتروتيان كامبوس فرانس قولوها ليا غادي نوجد لكم واحد الفيديو اللي كيشرح كاع داكشي وهو اللي منه صراحه انا بريباريت والحمد لله دزت. فوالا والله يسهل عليكم في كاع لي بروسيدور ديالكم. يلا نخليكم في امان الله. بسلام عليكم.